في تاريخ الإسلام تولى الخلفاء الراشدون الأربعة قيادة الأمة الإسلامية بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هؤلاء الخلفاء هم أبو بكر الصديق، وعمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب. يعتبرون رموزا للعدل والحكمة والإيمان، حيث أرسوا أسس الحكم الإسلامي على مبادئ الشورى والعدالة والمساواة. سنستعرض سيرهم وأعمالهم وإنجازاتهم التي ما زالت تلهم المسلمين حتى يومنا هذا. إذا أعجبك المحتوى لا تنسى تدعمنا بإعجاب واشتراك بالقناة، واذكر حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في التعليقات. أبو بكر الصديق أول الخلفاء الراشدين. أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان أول من تولى الخلافة بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ولد في مكة قبل البعثة بعامين أو ثلاثة، وكان من أوائل من آمن بالدعوة الإسلامية. عندما توفى النبي صلى الله عليه وسلم كانت الأمة الإسلامية في حالة حزن شديد واضطراب، إذ لم يكن المسلمون قد اعتادوا الحياة دون قيادة النبي صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك سارع الصحابة إلى مبايعة أبي بكر الصديق خليفة للمسلمين في سقيفة بني ساعدة. كان اختياره لهذا المنصب نتيجة لتقدير الجميع لشخصيته المتزنة وثباته الإيماني. أهم إنجازاته مواجهة المرتدين. بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ظهرت حركات الردة في العديد من المناطق الإسلامية. بعض القبائل رفضت دفع الزكاة، بينما أعلن آخرون اتباعهم لأنبياء كذبة مثل مسيلمة الكذاب. وقف أبو بكر الصديق بحزم ضد هذه الحركات، وأرسل الجيوش لمحاربة المرتدين واستعادة الوحدة الإسلامية. جمع القرآن الكريم. خلال فترة خلافته تم جمع القرآن الكريم في مصحف واحد تحت إشراف زيد بن ثابت. جاء هذا القرار بعد أن استشهد عدد كبير من حفظة القرآن في معركة اليمامة. كان هذا المشروع خطوة حاسمة لحفظ كتاب الله من الضياع. توحيد الأمة. عمل أبو بكر الصديق على توحيد صفوف المسلمين وإعادة الثقة بالنظام الإسلامي بعد فقدان النبي صلى الله عليه وسلم. كان حريصا على تحقيق العدل بين الناس وعدم التفرقة بينهم. توفي أبو بكر الصديق بعد خلافة استمرت 2 و3 أشهر، تاركا للأمة إرثا عظيما من القيادة الحكيمة والتضحية. عمر بن الخطاب الخليفة الثاني. عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو ثاني الخلفاء الراشدين وأحد أعظم الشخصيات في تاريخ الإسلام. قبل إسلامه كان معروفا بشخصيته القوية والمثابرة، وبعد أن أسلم على يد النبي صلى الله عليه وسلم أصبح من أشد المؤيدين للدعوة الإسلامية. تولى عمر الخلافة بعد وفاة أبي بكر الصديق، وكان له دور محوري في توسيع الدولة الإسلامية وتقوية مؤسساتها. أطلق عليه لقب فاروق لأنه كان يميز بين الحق والباطل بوضوح. أهم إنجازاته الفتوحات الإسلامية. خلال خلافته شهدت الأمة الإسلامية توسعا غير مسبوق. تم فتح العراق والشام ومصر وبلاد فارس. هذه الفتوحات لم تكن مجرد غزوات عسكرية، بل كانت مدفوعة بهدف نشر رسالة الإسلام والعدل. تأسيس نظام الإدارة. وضع عمر بن الخطاب أسس النظام الإداري في الدولة الإسلامية. قسم الأراضي المفتوحة إلى ولايات وأقاليم، وعين عليها أمراء وقضاة موثوقين. كما أنشأ ديوان البريد لتسهيل التواصل بين العاصمة والمدن الأخرى. العدالة الاجتماعية. كان عمر معروفا بحرصه
على تحقيق العدالة بين جميع المواطنين سواء كانوا مسلمين أم غير مسلمين. كان يتجول بنفسه ليلا للتحقق من أحوال الناس ويتدخل مباشرة لحل مشكلاتهم. إدخال التقويم الهجري. أدخل عمر التقويم الهجري ليكون أساساً رسمياً لتاريخ الأمة الإسلامية. بدأ هذا التقويم من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة. تعرض عمر بن الخطاب لمحاولة اغتيال أثناء صلاة الفجر، وتوفي متأثراً بجراحه بعد خلافة استمرت 10 سنوات. ترك للأمة إرثاً سياسياً وإدارياً لا يزال يدرس حتى اليوم. عثمان بن عفان الخليفة الثالث. عثمان بن عفان رضي الله عنه هو ثالث الخلفاء الراشدين وأحد العشرة المبشرين بالجنة. كان معروفاً بتقواه وكرمه، وقد لقب بذي النورين لأنه تزوج 2 من بنات النبي صلى الله عليه وسلم. تولى عثمان الخلافة بعد وفاة عمر بن الخطاب، وكانت فترة حكمه مليئة بالتحديات. رغم ذلك استمر في بناء الدولة الإسلامية وتوسيعها. أهم إنجازاته توحيد المصحف. خلال خلافته تم توحيد نسخ القرآن الكريم في مصحف واحد. كان هناك اختلافات طفيفة في القراءات بين المسلمين، فأمر عثمان بنسخ المصحف الإمام الذي تم جمعه في عهد أبي بكر الصديق، وأرسل نسخا منه إلى مختلف الأمصار. استكمال الفتوحات. استمرت الفتوحات الإسلامية في عهده، حيث تم فتح شمال إفريقيا وجنوب أوروبا، كما تم تعزيز السيطرة على المناطق التي فتحت سابقا. بناء الأسطول الإسلامي. أنشأ عثمان بن عفان أول أسطول بحري إسلامي، وهو ما مكن المسلمين من مواجهة القوى البحرية البيزنطية. كانت معركة ذات الصواري واحدة من أهم المعارك البحرية التي حدثت في عهده. رغم كل إنجازاته، تعرض عثمان لمؤامرات من بعض الفئات المعارضة، واغتيل في بيته بعد حصار طويل. كان ذلك بداية لمرحلة جديدة من الصراعات الداخلية في الأمة الإسلامية. علي بن أبي طالب الخليفة الرابع. علي بن أبي طالب رضي الله عنه هو رابع الخلفاء الراشدين، وأحد أقرب الصحابة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. كان ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم وزوج ابنته فاطمة الزهراء. اعتنق الإسلام وهو في سن صغيرة، وكان دائما داعما للنبي صلى الله عليه وسلم في كل مراحل الدعوة. تولى علي الخلافة بعد اغتيال عثمان بن عفان، لكن فترة حكمه كانت مليئة بالاضطرابات والنزاعات الداخلية. واجه تحديات كبيرة من قبل بعض الفئات المعارضة، مما أدى إلى وقوع حروب داخلية مثل معركة الجمل وصفين. أهم إنجازاته الإصلاح الإداري. حاول علي إعادة تنظيم الإدارة الإسلامية وإزالة الفساد الذي ظهر في عهد عثمان. عزل بعض الولاة الذين كانوا متهمين بالفساد أو الانحياز. العدالة القضائية. كان علي معروفا بحكمته وعدله في القضاء. كان يسعى دائما لحل المنازعات بطريقة عادلة ومنصفة. الدفاع عن الإسلام. واجه علي العديد من التحديات العسكرية، لكنه ظل متمسكا بمبادئ الإسلام حتى آخر لحظة من حياته. اغتيل علي بن أبي طالب أثناء صلاة الفجر في المسجد بعد خلافة استمرت 5 سنوات. كان اغتياله نهاية لعصر الخلافة الراشدة. الخلفاء الراشدون الأربعة هم نموذج للقيادة الإسلامية المثالية. كانوا قدوة في التقوى والعدل والشورى. أسسوا نظاما سياسيا وإداريا قويا، وحافظوا على وحدة الأمة الإسلامية في وجه التحديات.
رغم أن عصر الخلافة الراشدة انتهى باغتيال علي بن أبي طالب، إلا أن إرثهم ما زال حياً في قلوب المسلمين. كانوا قادة ليس فقط في السياسة ولكن أيضاً في الأخلاق والإيمان. ختاماً، فإن دراسة سير الخلفاء الراشدين تقدم لنا دروساً قيمة في القيادة والمسؤولية والعطاء. إنهم مثال يحتذى به لكل من يسعى لتحقيق العدالة والخير في مجتمعه. الخلاصة: الخلفاء الراشدون الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم جميعاً كانوا قادة استثنائيين أرسوا أسس الدولة الإسلامية. كانوا دائماً مخلصين لدينهم ونبيهم صلى الله عليه وسلم، وعملوا بلا كلل لتحقيق العدالة والمساواة بين الناس. تنبيه هام: الصور المعروضة في هذا الفيديو تم إنشاؤها بواسطة الذكاء الاصطناعي وليست حقيقية. إذا أعجبك المحتوى لا تنسى تدعمنا بإعجاب واشتراك بالقناة، واذكر حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في التعليقات.